اللهم فرج هم المهمومين، ونفس الكرب عن المكروبين. اللهم اجبر كسرنا، وارحم ضعفنا، واغفر ذنبنا، وكمل نقصنا يا رب العالمين. يا ربنا لك شكوانا، وفيك آمنا. اللهم اشرح صدورنا، ونور قلوبنا، واجعلنا هداة مهتدين، غير ضالين ولا مضلين. اللهم ارزقنا التمسك بالسنة عند فساد الأمة. اللهم ارزقنا التمسك بالدين، والاعتصام بالحبل المتين، حتى نلقاك غير خزايا، ولا نادمين ولا مبدلين. نعوذ بالله من فتن المفتونين.